ده 995. هي الخامات بتبقى بقى مختلفه خالص. طبعا الحمد لله بفضل الله كل حاجتنا سواء اللي سعرها قليل او المتوسط او اي سعر عندنا دايما بتاخدي قيمه مقابل سعر. بس دي بتبقى خامات بقى يعني غاليه شويه، حاجات مختلفه شويه للناس اللي حابه ده. يعني انا بحب اعرض كل الاذواق وكل الاسعار. قلنا ده كام؟ 900 وكام؟ 95. 995 عشان بس ما حدش يقول لي ده شيميز. لا، هو مش شيميز. هو تعالي شوفي خامته عامله ازاي وشوفي شكله عامل ازاي على الطبيعه. في ناس بتحب الحاجه المميزه واحنا بنحب نرضي كل الاذواق. ده من الحاجات المميزه والنقشه مختلفه. ده نقشه مختلفه عن الثانيه زي ده كمان. وعايزه اقول لكم حاجه، الحاجات دي اول حاجه بتخلص عندنا. يعني ده ممكن ما يقعدش يومين على بعض. خطير. ده ب 795. تقيل جدا جدا جدا. بطانيه متنقله. شايفين الخامه عامله ازاي؟ والجيبين كده قمر. اللون ده كمان عسل قوي. في كمان ده والاسود. بطانيه يا جماعه، بطانيه حقيقيه. خطير. 635. القارون الخطير ده برضو خامته تقيله وناعمه جدا. 635. وده من الحاجات القصيره تمشي معاكي على جيب لو حابه. موجود منه كمان اللون ده. وادي لون كمان تحفه وناعم وتقيل خطير. وادي لون كمان. ده كمان حلو قوي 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 قوي.